على مدى قرنين من الزمن، كان على العالم الإسلامي مواجهة الحملات الصليبية التي تتابعت هجماتها على بلاد الشام ومصر وتونس والعراق والأناضول في محاولة منها للقضاء على الإسلام واسترجاع بيت المقدس من أيدي المسلمين. بدأت تلك الحملات إثر انتصار الأتراك السلاجقة في معركة ملاذ كرد، حيث لعبت الدولة السلجوقية دورا هاما في مواجهة الغزو الصليبي بعد قيامها بإعادة بث الروح في الدولة العباسية التي كانت تزرح تحت سيطرة الدولة البويهية الشيعية، وتوحيد أقطار العالم الإسلامي تحت راية الدولة السلجوقية. في هذه السلسلة الوثائقية سنصحبكم في رحلة تاريخية ممتعة إلى عصر الدولة السلجوقية منذ بدايتها وحتى سقوطها، فابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. ترجع أصول الأتراك السلاجقة إلى قبيلة قنقة التركمانية، والتي تمثل مع 23 قبيلة أخرى مجموعة القبائل التركمانية المعروفة بقبائل الغز أو الأوغوز. قد هاجرت تلك القبائل في النصف الثاني من القرن السادس الميلادي من موطنها الأصلي بوسط آسيا إلى آسيا الصغرى في هجرات ضخمة، كان ذلك لأسباب اقتصادية تمثلت في البحث عن المرعى والعيش الرغيد، أو لأسباب سياسية تمثلت في الضغوط الكبيرة التي تعرضت لها من قبل القبائل الأخرى حتى اضطرت إلى ترك أراضيها. عمل الأتراك بقيادة سلجوق بن دقاق في خدمة أحد ملوك الترك يدعى بيغو، حيث كان سلجوق يشغل وظيفة عسكرية كبيرة. كان يتمتع بحب الناس وانصياعهم له إلى الحد الذي أثار قلق زوجة الملك، فأصرت بمخاوفها تلك لزوجها محرضة إياه على قتل سلجوق. وعندما علم سلجوق بما يدبر له جمع قبيلته وتوجه بهم إلى الدولة الإسلامية قريبا من نهر سيحون، حيث أشهر هناك إسلامه وبدأ مع المسلمين قتال الكفار ونشر الإسلام. ومع الوقت ازدادت قوة الأتراك ونالوا احترام الحكام المسلمين المجاورين لهم، وتوسعت أراضيهم لتصبح اللبنة الأولى للدولة السلجوقية. كانت البداية الحقيقية للدولة السلجوقية على يد طغرل بك حفيد سلجوق عام 29 و400 للهجرة في خراسان، حيث استطاع طغرل بك هزيمة الغزنويين والاستيلاء على أراضيهم. وقد أغراه هذا النجاح الكبير ليوجه بصره نحو الدولة العباسية لإنقاذ الخلافة والمذهب السني من الهيمنة البويهية الشيعية. استأنف طغرل بك فتوحاته إلى بلاد فارس والعراق إثر اعتراف الخليفة العباسي القائم بأمر الله بالدولة السلجوقية، ففتح جرجان وطبرستان عام 33 و400 للهجرة، ثم سار نحو خوارزم حيث فتحها عام 34 و400 للهجرة، ليتوجه بعدها إلى وسط بلاد فارس ومدينة الري ويسيطر عليهما. مع نجاحاته المتتالية اتجه أرطغرل إلى الأقاليم الغربية من بلاد فارس، فاستولى على قزوين وأبهن وآذربيجان وهمذان وزنجان، قبل أن يقضي تماما على دولة الديالمة بفتحه كرمان عام 43 و400 للهجرة. أصبح الطريق ممهدا أمام طغرل بك ليتقدم نحو بغداد ويقضي على الدولة البويهية فيها. قد ساعده على ذلك أن الضعف كان قد عرف طريقه إلى الدولة البويهية بعد أن بدأ النزاع والصراع بين أفراد البيت البويهي على الحكم، فكانت نهايتهم على يد طغرل بك الذي دخل بغداد وقبض على آخر حكامهم الملك الرحيم أبو نصر خسرو عام 47 و400 للهجرة. هكذا امتدت أراضي الدولة السلجوقية لتصبح أكبر قوة في العالم الإسلامي في ذلك الحين. كان الصدام بين الدولة السلجوقية والروم قد بدأ مبكرا، وتحديدا في عام 40 و400 للهجرة، حيث قام إبراهيم ينال وهو شقيق أرطغرل لأمه بغزو بلاد الروم، فدار بين المسلمين والروم قتال شديد كان النصر فيه للمسلمين، فغنموا من الروم الكثير كما قتلوا وأسروا منهم أعدادا كبيرة.
كان من بين الأسرى ملك كبير للروم الذي حاول أن يفدي نفسه بأموال وهدايا عظيمة، لكن إبراهيم لم يقبل بذلك واستمر في غاراته على الروم، في حين أرسل نصر الدولة صاحب الجزيرة وومية فارقين إلى طغرل بك ليشفع في فكاك الملك الأسير، فأطلق طغرل بك سراحه دون فداء. فتأثر ملك الروم بذلك وأرسل إلى طغرل بك هدايا وأموالا كثيرة، كما أطلق سراح 500 أسير، بل وأذن لرسول طغرل بك بالصلاة جماعة في جامع القسطنطينية. شهدت الدولة السلجوقية أحداثا وفتنا كثيرة، لعل من أشهرها فتنة البساسيري سنة 50 و400 للهجرة، إذ تذكر المصادر التاريخية أن أحد القادة المقربين من الخليفة العباسي يدعى البساسيري قد تأثر بالفكر الفاطمي الشيعي، فأصبح على علاقة وطيدة بالفاطميين، وعمل على قلب نظام الحكم في بغداد لصالح الدولة الفاطمية. فأمده الخليفة الفاطمي المستنصر بالله بالأموال والسلاح، وصار البساسيري إلى العراق بقوات كبيرة بعد أن نجح في استمالة عدد من الأمراء الذين انضموا له في حربه ضد الدولة العباسية. استطاع البساسيري الانتصار على السلاجقة في موقعة سنجار عام 48 و400 للهجرة. كان من نتائج تلك المعركة أن البساسيري قد نجح في استمالة قريش بن بدران أمير الموصل، والذي أقام الخطبة للخليفة الفاطمي على منابر الموصل، وسرعان ما انضم محمود بن الأخرم أمير خفاجة بدوره إلى الفاطميين وأقام الخطبة للخليفة الفاطمي على منابر الكوفة. كذلك فعل علاء الدين أبو الغنائم أمير واسط، بل وضرب النقود باسم الخليفة الفاطمي. لكن على الرغم من الانتصارات التي حققها البساسيري لصالح الدول الفاطمية في العراق، إلا أن وزير السلاجقة عميد الملك الكندري قد عمل على تفريق شمل الأمراء الذين انحازوا إلى البساسيري، نجح بالفعل في جعلهم يعدلون عن تأييد البساسيري، الأمر الذي اضطر الأخير لأن يرحل مع أتباعه إلى الرحبة، حيث وصلتهم الإمدادات فعادوا المسير إلى الموصل، حيث تمكنوا من الاستيلاء عليها سنة 50 و400 للهجرة. بعد استيلاء البساسيري على الموصل، سار طغرل بك مع أخيه إبراهيم ينال إلى الموصل لاستعادتها من البساسيري. في الطريق تعرض طغرل بك لغدر قاس من أقرب الناس إليه، إذ خرج أخوه إبراهيم ينال على طاعته واستولى على أمواله، ولم تكن تلك هي المرة الأولى التي يتمرد فيها إبراهيم على أخيه، فقد سبق له ذلك عندما أرسله طغرل بك إلى هماذان والأجزاء الغربية المجاورة لها لتثبيت نفوذ السلاجقة فيها عام 37 و400 للهجرة. فاستغل إبراهيم الفرصة وأعلن تمرده على أخيه، الأمر الذي اضطر طغرل بك إلى التوجه إليه عام 41 و400 للهجرة، فقاتله وانتصر عليه ثم عفى عنه في النهاية. لكن مع الخيانة الثانية لإبراهيم ينال في هذا الوقت العصيب، كان على طغرل بك أن يحسم الأمر بحزم تلك المرة، فلحق بأخيه وقضى عليه، في حين استغل البساسيري تلك الفتنة التي وقعت بين طغرل وأخيه ليستولي على بغداد ويعتقل الخليفة العباسي القائم بأمر الله. سار طغرل بك إلى بغداد بعد استنجاد الخليفة العباسي به، حيث استطاع استعادة بغداد ليرجع الخليفة إليها. بعدها لحق طغرل بالبساسيري، حيث تمكنت قواته من قتله، لتنتهي بذلك فتنة البساسيري التي كادت أن تقضي على الخلافة العباسية. استقرت الأوضاع في الدولة السلجوقية بعد قضاء طغرل على رؤوس الفتنة عام 50 و400 للهجرة، فلم تمضي سوى 5 سنوات حتى توفي طغرل بك عن عمر ناهز 70 عاما، تاركا دولة قوية بقيادة ابن أخيه ألب أرسلان الذي خلفه في الحكم، لأن طغرل بك لم يترك ولدا. وبتولي ألب أرسلان مقاليد الدولة السلجوقية، بدأ عهد جديد في الصراع بين الدولة السلجوقية والروم. فما الذي ستسفر عنه الأمور يا ترى؟ تابعوا معنا الجزء الثاني من دولة السلاجقة من البداية إلى الانهيار.